السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. غنهضر لكم على واحد الموديول اللي مهم بزاف في الدومين ديال الجيني سيفيل وفي الباتيمون اي لي طرافو بوبليك. هاد الموديول هذا هو الار دي ام لا ريزيستانس دي ماتيريو. غنهضر على واحد الشابيتر في هاد الموديول اللي هو لي كاركتيرستيك جيومتريك دون سيكسيون، وغنبدا بلو سونتر دو غرافيتي. هاد الشابيتر هذا ساهل بزاف، هو اسهل شابيتر في الار دي ام، كيتبازا على لي فورمول ديال لي سيرفاس ديال لي سيكسيون سامبل، ونحفظوا لي فورمول ديال الكور باش نقدروا نخدموا دي زيكسيرسيس في هاد لو شابيتر هذا. دونك على بركه الله نبداو. الو قبل ما نبداو خاصني نقول لكم شنو هو لو سونتر دو غرافيتي اللي غنبداو به. دونك le centre de gravité d'un objet est le point d'application de la résultat de pesanteur. يعني le centre de gravité هو مركز الجاذبية، هو واحد النقطة من واحد الجسم اللي كتطبق فيها الجاذبية. Centre de gravité des sections simples. Le tableau ci-après donne la position de CDG. CDG هو le centre de gravité des formes simples. Donc voilà le tableau. عندنا forme, surface, position CDG, XA, YA. XA يعني la position du centre de gravité par rapport à l'axe des X. YA la position du CDG par rapport à l'axe des Y. Donc نبداو بان كاري. La surface ديالو هي A au carré يعني A A. La position du CDG par rapport à l'axe des X هي A على جوج، A مقسومة على جوج، الضلع مقسوم على جوج. و la position du CDG par rapport à l'axe des Y هي A مقسومة على جوج، بحال بحال، حيت عندنا في الكاري الأضلاع ديالو متساوية. ندوزو الريكتانغل. La surface ديالو هي B fois H، la base fois la hauteur. La position du CDG par rapport à l'axe des X هي B على جوج، la base مقسومة على جوج. و la position du CDG par rapport à l'axe des Y هي la hauteur مقسومة على جوج، H على جوج. Le cercle. La surface ديالو هي PR au carré. La position du CDG هي R، soit par rapport à l'axe des X soit l'axe des Y. Triangle. La surface ديالو هي la base fois la hauteur مقسومة على جوج. La base fois la hauteur sur 2. La position du CDG par rapport à l'axe des X هي la base sur 2. و la position du CDG par rapport à l'axe des Y هي H sur 3. هذه في حالة مثلث متساوي الساقين. إلا كان عندنا مثلث قائم الزاوية، فلا position ديال CDG par rapport à l'axe des X كتساوي لينا B sur 3، يعني لا باز مقسومة على 3. و la position ديال CDG par rapport à l'axe ديال Y كتساوي لينا H sur 3. دونك ندوزو un petit exemple d'application. دونك عندي هنايا دي فورم سامبل. نبداو بلو كاري. دونك XA كتساوي A على جوج، وفي هاد لوكا هذا عندنا A كتساوي 4، دونك 4 مقسومة على جوج هي جوج. YA حتى هي كتساوي A على جوج، اللي هي 4 على جوج حتى هي كتساوي جوج. rectangle. XA كتساوي B sur 2، يعني B عندنا هنايا 3 مقسومة على جوج هي 1.5. YA H على جوج، 6 على جوج هي 3. triangle. XA كتساوي B على جوج، B عندنا هي 6 مقسومة على جوج كتساوي 3. YA كتساوي H على 3، H عندنا هي 9 مقسومة على 3 كتساوي 3. عندنا ان سيركل XA و YA توجور كيساويو لينا R، و R عندنا هي 3،
Donc XA 3 YA 3. Donc كيف ما شفتوا معايا la détermination ديال le centre de gravité ديال les sections simples راه بسيط بزاف، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، راه ساهل. ودابا غندوزو لي سيكسيون كومبوزي. بارفوا كنطيحو في دي سيكسيون اللي هما كومبوزي وخصنا نحسبو ليهم لو سونتر دو غرافيتي ديالهم. alors la détermination du CDG des sections composées se fait par des étapes. شنو هما هاد لي زيتاب هادو؟ دونك اول حاجه كنديروها هي décomposer la section en éléments simples. يعني كناخدو ديك لا سيكسيون كومبوزي ديالنا وكنقسموها لي سيكسيون اللي هما سامبل اللي تنعرفوا لا بوزيسيون ديال لو سونتر دو غرافيتي ديالهم. Deuxième étape, le calcul des surfaces puis la somme des surfaces ديال هذيك لا سيكسيون كومبوزي ديالنا. يعني chaque élément كنحسبوا لا surface ديالو، من بعد كنجمعوا لي surfaces كاملين. Troisième étape, كل section simple كنديتيرمينيو les positions xi ou yi ديالها. Donc la détermination de la position du CDG d'une section composée se fait généralement à l'aide d'un tableau. Donc voilà le tableau اللي كنخدمو بيه. Donc عندنا في الخانة الأولى SI اللي هي لا surface. دونك باغ اكزومبل هاد لا سيكسيون كومبوزي ديالنا نقسمناها لقينا فيها 3 ديال لي سيكسيون سامبل. دونك غنديرو لا سيرفاس ديال لا سيكسيون الاولى، لا سيرفاس ديال لا سيكسيون الثانيه اي لا سيرفاس ديال لا سيكسيون الثالثه. اكس اي هي لا بوزيسيون ديال سي دي جي بارابور على لاكس ديال لي زيكس ديال لا سيكسيون الاولى، وهنا لا سيكسيون الثانيه وهنا لا سيكسيون الثالثه. بور لي سيرفاس كنجمعوهم في الاخر، اما اكس اي ما تنجمعوهمش. اس اي اكس اي هي لا سيرفاس ديال لا سيكسيون فوا لا بوزيسيون ديال سي دي جي بارابور لاكس ديال لي زيكس. هادي في هادي كنحطوها هنا، عاوتاني هادي في هادي نحطوها هنا، وهادي في هادي ونحطوها هنا. في الاخر كنديرو لا سوم ديالهم. اغريغ اي هي لا بوزيسيون ديال سي دي جي بارابور لاكس ديال لي زيغريغ لا سيكسيون الاولى كنحطوها هنا في لا سيكسيون الثانيه وفي لا سيكسيون الثالثه، ما كنجمعوهمش. اس اي اغريغ اي هي لا سيرفاس اس اي فوا اغريغ اي تنحطوها هنا لا سيكسيون الثانيه الثالثه وكنديرو الطولطات في الاخر. اي فوالا باش نحسبو اكس جي كنديرو لا سوم ديال اس اي فوا اكس اي اللي هي هادي اللي كتخرج لينا هنا مقسومه على لا سوم ديال اس اي اللي هي لا سوم ديال لي سيرفاس. اغريغ جي هي لا سوم ديال اس اي فوا اغريغ اي اللي خرجت لينا هنا مقسومه على لا سوم ديال لي سيرفاس. دونك فوالا اكزرسيس في لي سيكسيون كومبوزي. نخدمو واحد 4 ديال لي سيكسيون باش تفهموا لو برينسيپ ديال سي دي جي في لي سيكسيون كومبوزي. دونك فوالا نبداو بالشكل الاول. دونك اول حاجه غنديروها هي خصنا نقسمو لا سيكسيون ديالنا اون اليمون سامبل. دونك كل واحد وكيفاش غادي يقسم، كل واحد وكيفاش غتجي ساهله. الوغ كاين اللي غادي يعتبر هذا كامل ريكتانجل وغادي يجي غينقص منه هاد الريكتانجل هذا، دونك غيكونوا عنده جوج ديال لي سيكسيون. كاين اللي غادي يجي غادي يقسم من هنا، غادي يعتبر هذا ريكتانجل وهذا ريكتانجل وهذا ريكتانجل، يعني كل واحد ويشوف داكشي اللي مسلكو. دونك على بركه الله نبداو. انا غندير هاد لا ديكومبوزيسيون. دونك ولاو عندي 3 ديال لي سيكسيون سامبل، ولاو عندي 3 ريكتانجل، ودابا غنحدد لي سيكسيون ديالي. دونك فوالا
S1 S2 S3. نبداو ب S1. دونك لا سيرفاس ديال S1 هي B فوا H. شحال عندنا في B؟ عندنا 5 زائد جوج اللي هي 7 في B اللي هي جوج. دونك 7 في جوج هي 14. دونك S1 كتساوي 14. دونك نبدل لا كولور ديال الستيلو باش يبان لكم. دونك XI في لو كا ديال ريكتانغل كتساوي لينا B سور 2. دونك B هي 7 مقسومة على جوج هي 3.5. SI في XI هي 14 في 3.5. دونك 14 في 3.5 كتساوي لينا 49. YI دونك YI في لو كا ديال ريكتانغل هي H سور 2 هي جوج مقسومة على جوج هي 1. دونك SI في YI هي 14 في 1 غتبقى 14. دونك ندوزو دابا ل S2. دونك لا سيرفاس ديال هاد الريكتانغل هذا هي B فوا H اللي هي جوج في 3 كتساوي لينا 6. XI هي B مقسومة على جوج هي جوج مقسومة على جوج كتساوي 1. SI في XI هي 6 في 1 كتساوي 6. YI هي H مقسومة على جوج هي 3 مقسومة على جوج كتساوي 1.5 وغنزيدو عليها هاد جوج هادي حيت حنا خدينا اصل المعلم من هنا فوالا او. دونك جوج زائد 3 على جوج اللي هي 1.5 هي 3.5. دونك SI في YI هي 3.5 في 6 كتساوي 21. ندوزو دابا لا سيكسيون 3. دونك لا سيرفاس ديالها هي B فوا H هي 7 في 3 كتعطينا 21. XI هي B مقسومة على جوج اللي هي 7 مقسومة على جوج كتعطينا 3.5. SI في XI هي 21 في 3.5 كتعطينا 73.5. YI عندنا H هي 3 دونك H مقسومة على جوج كتعطينا 1.5 كنزيدو عليها 3 و جوج دونك 1.5 زائد 5 كتعطينا 6.5. دونك SI في YI هي 21 في 6.5 كتعطينا 136.5. ودابا غنديرو لا سوم ديال لي سيرفاس. دونك 14 زائد 6 زائد 21 كتعطينا 41. لا سوم ديال SI فوا XI 49 زائد 6 زائد 73.5 كتعطينا 128.5. 14 زائد 21 زائد 136.5 كتعطينا 171.5. ودابا غندوزو باش نحسبو XG و YG. دونك XG هي لا سوم ديال SI فوا XI مقسومة على لا سوم ديال لي سيرفاس هي 128.5 مقسومة على 41. YG هي 171.5 مقسومة على لا سوم ديال لي سيرفاس 41. ابليكاسيون نيميريك. دونك XG كتساوي 3.13 و YG كتساوي 4.18. ندوزو لو دوزيام كا. دونك لو دوزيام كا حتى هو كل واحد كيفاش غادي يقسمو.
واحد الملاحظه، يعني انا الا درت واحد التقسيم وشي حد اخر دار تقسيم اخر، في الاخر غنلقاو لي ميم ريزولطا، غنلقاو نفس اكس جي ونفس ايغريك جي. دونك نقسم لا سيكسيون ديالي، غندير هاد التقسيم هذا. دونك عندي 3 ديال لي سيكسيون سامبل. دونك فوالا S1 S2 S3. دونك S1 B فوا H، عندي 4 زائد 2 6 زائد 4 هي 10. دونك 10 في 2 كتساوي 20. XI هي B sur 2، هي 10 مقسومة على 2 كتساوي 5. SI فوا XI هي 5 في 20 كتساوي 100. YI هي H مقسومة على 2، هي 2 مقسومة على 2 كتعطينا 1. SI في YI هي 20 في 1 كتعطينا 20. ندوزو لا سيكسيون 2. لا سيرفاس ديالها هي 2 في 5 هي 10. XI هي B مقسومة على 2، هي 2 مقسومة على 2 كتعطينا 1، كنزيدو عليها 4 حيت هنا كاين خدينا اصل المعلم او. دونك 4 زائد 1 هي 5. دونك 5 في 10 كتعطينا 50. YI عندنا 5 مقسومة على 2، هي 2.5 نزيدو عليها 2 كتعطينا 4.5. دونك SI في YI هي 4.5 في 10 كتعطينا 45. ندوزو لا سيكسيون 3. الى لاحظتوا عندها نفس لي ديمونسيون ديال لا سيكسيون 1. دونك S3 حتى هي كتساوي لا سيرفاس ديالها 20، XI 5 100 1 20. نديرو دابا لا سوم. دونك 20 30 50 150 250 20 40 60 65 85. دونك اكس جي هي 250 مقسومة على 50. إغريك جي هي 85 مقسومة على 50. دونك اكس جي كتساوي 5، إغريك جي كتساوي 1.7. ندوزو دابا لا سيكسيون نيميرو 3. دونك هنا غنديرو بارتي بلان بارتي كروز. فوالا غنعمر هاد لا سيكسيون، غنعتبرها كاينه. هاد لو تريونغل راه ما كاينش، ولكن انا غنعتبرو كاين. دونك غنحسب لا سيرفاس ديال الشكل كامل. دونك هادي هي S1 وهادي S2. دونك S1 كتساوي B فوا H. دونك عندي 3 زائد 4 هي 7 زائد 3 هي 10. دونك S1 كتساوي 10 في 8 كتعطينا 80. XI هي B على 2 اللي هي 10 على 2 كتعطيني 5. SI في XI 5 في 80 كتعطيني 400. YI هي H مقسومة على 2، 8 على 2 هي 4. SI في YI هي 80 في 4 اللي هي 320. S2 يعني لا سيرفاس ديال لو تريونغل هي B في H sur 2، هي 4 في 5 اللي هي H مقسومة على 2. 4 في 5 كتساوي 20 مقسومة على 2 هي 10. XI هي B مقسومة على 2، هي 4 مقسومة على 2 ونزيدو عليها 3. فوالا أصل المعلم. دونك 4 مقسومة على 2 هي 2 نزيدو عليها 3 غتعطينا 5. دونك SI في XI هي 10 في 5 كتعطينا 50.
إكغيك إي هي أش مقسومة على 3، هي 5 مقسومة على 3 كتعطينا 1.66. دونك 10 في 1.66 كتعطينا 16.6. دونك بما ان عندنا بارتي بلان بارتي كروز، دونك ما غنديروش S1 زائد S2، غنديرو S1 موان S2. دونك 80 نقصو منها 10 حيت هذا سي ان فيد. دونك 80 ناقص 10 تعطينا 70. 400 ناقص 50 350. 320 ناقص 16.6 تعطينا 303.4. دونك إكس جي هي 350 مقسومة على 70، إكغيك جي 303.4 مقسومة على 70. ابليكاسيون نيميريك. دونك إكس جي عطاتنا 5، إكغيك جي 4.32. ندوزو دابا لا ديرنيير سيكسيون. دونك فوالا غندير هاد لا ديكومبوزيسيون. دونك فوالا S1 S2 S3. دونك S1 هي B فوا H هي 4 زائد 8 12 في 6 كتعطينا 72. إكس إي هي بي مقسومة على 2 هي 12 مقسومة على 2 عطاتنا 6. دونك اس اي في اكس اي هي 72 في 6 432. إكغيك إي هي أش مقسومة على 2 هي 6 على 2 عطاتنا 3. اس اي في إكغيك إي هي 72 في 3 216. اس دو عندنا كاري، دونك أ فوا أ هي 4 في 4 كتعطينا 16. إكس إي هي أ مقسومة على 2 هي 4 على 2 عطاتنا 2. اس إي في إكس إي 16 في 2 32. إكغيك إي هي أ مقسومة على 2 هي 4 مقسومة على 2 عطاتنا 2 زائد 6 هي 8. اس إي في إكغيك إي هي 16 في 8 عطاتنا 128. دونك اس 3 عندنا لو غايون كيساوي 1، دونك لا سيرفاس ديال لو سيركل هي بي ار او كاري، يعني بي في 1 او كاري غتبقى بي اللي هي 3.14. اكس اي كتساوي 2، اس اي في اكس اي هي 3.14 في 2 هي 6.28. إكغيك إي هي 2 حيت عندنا هاد لو سيركل في وسط لو كاري، دونك عندنا 2 زائد 6 هي 8. اس إي في إكغيك إي هي 3.14 في 8 25.12. وهنا عندنا هاد لو سيركل هذا سي ان فيد، دونك غنجمعو S1 مع S2 يعني لو ريكتانغل مع لو كاري ونقصو منهم لو سيركل. دونك 72 زائد 16 غنقصو منها 3.14 عطاتنا 84.86. هادي 432 زائد 32 نقصو منها 6.28 عطاتنا زائد 32 نقصو منها 6.28 عطاتنا 457.72. هادي 216 زائد 128 نقصو منها 25.12 عطاتنا 216 وهي هاديك 316.72.
118.88. دونك اكس جي كتساوي 457.72 مقسومة على لا صوم ديال لي سيرفاس اللي هي 84.86 خرجت 5.39. إكغيك جي هي 318.88 مقسومة على لا صوم ديال لي سيرفاس اللي هي 84.86 عطاتنا 3.57. دونك فوالا هذا هو لو سونتر دو غرافيتي. راه ساهل ماشي شي حاجه اللي صعيبه، فقط خاصنا نكونوا عاقلين على لي فورمول ديال لي سيرفاس ولي فورمول ديال البوزيسيون ديال سي دي جي سواء في اكس او ولا في ايغريك ا. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا ونكون وصلت لكم معلومه. دونك ما تنساوش جيم للتشجيع، وبالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناوش في لاشين ديالي تابوناو، وشكرا لكم.